Hi، كيفكم متابعينا؟ اليوم كنا عند أطول نافورة في العالم. كان يوم ممتع كتير. تعالوا نشوف شو في قدام النافورة. في هذه الزحليقة كان شكلها حلو كتير، وكانت لولو قوية إنها ركبت عليها وزحلقت، وكان في أشياء كتير حلوة، ألعاب، زحليقة، وكمان فيها مراجيح كتير. الحين شوفوا جوري ولينا كيف بيتمرجحوا قدام النافورة. كان المكان حلو كتير، حتى المرجحة قدام النافورة حلوة كتير. بس قبل ما تمرجحوا راحوا شافوا النافورة من قريب، وكانت حلوة كتير شكلها من قريب، وكانت شكلها كأنها قريبة من عنا، بس هي كان لسه في أشياء كتير حلوة لسه ما شفناها. بس جوري ولينا أصروا بدهم يتفرجوا ويتمرجحوا قدام النافورة، ما بدهم يسيبوا شكل النافورة، بدهم يقعدوا يطلعوا عليه. وكان في مرجحتين حلوة كتير قدام النافورة. شايفين النافورة وين؟ كانت قدامنا، وقاعدين بنتمرجح، وفجأة اجت النقاشة وخليتها ترسم للولو وجوجو رسومات، وكنا قاعدين قدام النافورة وأحلى الجو كان، وقعدنا نرسم لجوري ولينا أحلى الرسومات والنقشات، وكانوا هم مبسوطين كتير في المكان وفي الجو. وأخيرا عملنا فلوج عند النافورة عشان كان شكلها حلو كتير، وكنا متحمسين كتير نشوفها. وكتير غلبتنا لولو، اهدي يا لولو اهدي يا لولو عشان الرسمة تطلع حلوة كتير، وبعدين ما تشوفي رسمة جوري أحلى من رسمة، بعدين تزعلي. بعدين احنا قعدنا كملنا رسومات جوري ولينا وخلصنا، بدينا نخلص طبعا، وقعدنا نطلع على النافورة كتير. وبعدين قلنا خلاص بدنا نمشي، يلا استعجلوا استعجلوا. بعدين احنا كنا مبسوطين كتير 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 عشان كانت ال vlog برا البيت، وزي ما انتم متابعينا بتحبوا الفلوجات اللي برا البيت، واحنا كمان بنحبها. كنا مبسوطين لانه اول مرة نيجي لهالمكان. وطبعا لازم الحين ننهي ال vlog اليوم، بس تابعونا وخليكم معانا علشان تشوفوا فلوجاتنا اللي في البيت وبرا البيت، لانه الحين متابعينا وصلنا لنهاية الفيديو. ولا تنسوا تضغطوا like و share و subscribe، ولا تنسوا تضغطوا على علامة الجرس عشان تشوفوا كل رحلة.